في حلقة سابقة تكلمنا عن المطبخ السوري، وتوقفنا بشكل خاص عند الأطعمة أو ما يصنع من مواد صلبة. في هذه الحلقة سنتكلم عن الجزء الآخر من المطبخ السوري، وهو الجزء الخاص بالأشربة أو بالسوائل. وسنقسم هذه الأشربة أو السوائل إلى 4 أقسام أو 4 مجالات. الأشربة المطببة التي تستخدم في الطب، الأشربة المطيبة التي تضيف طعما طيبا على الطعام، الأشربة المرطبة التي تستخدم للترطيب أو للتسلية، وأخيرا الأشربة المسكرة. نبدأ مع الأشربة المطببة التي تستخدم في الطب الشعبي. والطب الشعبي مجال كبير جدا من مجالات التراث الثقافي اللامادي في أي مكان في العالم، وفي سوريا هذا منتشر جدا، وهذا طبيعي جدا إذا ما تذكرنا مدى تنوع الغطاء النباتي في سوريا. نذكر أن هناك أكثر من 140 نوع من الأعشاب المستخدمة في الطعام والتطبيب. من هذه الأنواع هناك 115 نوع تستخدم في مشروبات طبية أو لاستخدامات طبية. هذه الاستخدامات الطبية كلها مصنفة عالميا وكلها موثقة، وهناك إنتاج كبير لهذه النباتات الطبية في سوريا، وسنتكلم هنا ربما عن عدد منها حسب استخدامه. هناك أولا النباتات المستخدمة للتعقيم والتطهير، مثل الأزريون والزعتر والطيون ورجل الأرنب. هناك ما هو مستخدم كمقوم عام، مثل إكليل الجبل والطرخشفون أو الهندباء. أما لإدرار البول فتستخدم كمدرات للبول مجموعة من الأعشاب مثل الأرقطيون والطبطاب والجاوي وجراب الراعي. أما الأعشاب الطاردة للريح فهناك النميص والنعنع البري والزوفة. والزوفة كما هو معروف نبات قديم جدا في المنطقة ومذكور في التوراة في نشيد الأناشيد. ومن النباتات المطببة ما صار يزرع في الحدائق ويستخدم لهذه الغايات، وربما أشهر هذه النباتات المليسة وأيضا الختمية التي تزرع على حفاف المنازل والتي تنمو بشكل طبيعي على حفاف الطرقات، وأيضا شجر الزيزفون. أما الأشربة المطيبة أو المنكهة فأيضا هناك العديد منها، وأولها بدون شك وأهمها الزيت. الزيت يرتبط بشجرة الزيتون، وهي الشجرة الرمز في سوريا لأنها موجودة في هذه المنطقة، وهي شجرة موجودة من آلاف السنين. وهناك كتابات تأتي من مملكة إبلة تحكي عن هذه الشجرة، كما أن الكثير من الرقيمات ومن الآثار الباقية من حضارات أخرى تظهر هذه الشجرة، كما تظهر فوائد الزيت ليس فقط في الطعام وإنما أيضا كرمز لقيم علوية وأخلاقية. اهتم الفينيقيون بشجرة الزيتون فأخذوها معهم في مراكبهم في أسفارهم عبر المتوسط،
وزرعوها في معسكراتهم الاستراتيجية في شمال المتوسط وجنوبه. بعد أن استقرت الشجرة في هذه المستوطنات الجديدة، أخذها معهم الأسبان عندما فتحوا أمريكا وزرعوها هناك. ولذلك يقول السوريون ويفتخرون بأن شجرة الزيتون المعروفة في العالم إنما جاءت من هنا، من هذه الأرض. تأتي أهمية الزيتون في سوريا من انتشاره في طول البلاد وعرضها. ف10% من المساحات المزروعة في سوريا هي أشجار زيتون، و65% من المساحات المزروعة بالأشجار المثمرة مزروعة بالزيتون. وسوريا كانت حتى عام 2011 البلد الأول في العالم العربي في إنتاج الزيتون، والبلد الخامس على مستوى العالم. وفي سوريا أنواع كثيرة من الزيتون تختلف باختلاف تسمياتها الآتية غالبا من شكلها، فهناك زيتون الدن والصوراني وأبو شوكة والدعبلي والزيتي إلى آخره. تظهر أهمية الزيت والزيتون من ورودها في كثير من الكتابات القادمة من الحضارات القديمة، ومن معاصر الزيتون القديمة التي نجد لها ملامح واضحة في آثار ربعيتا وكفر نبو، إضافة إلى الكثير من المعاصر الباقية في المدن الميتة الممتدة من شمال حماة إلى جنوب حلب، والتي تسمى أحيانا المدن المنسية. ناهيك عن ورود اسم الزيت أو الزيتون لدى الكثير من المعتقدات على مر التاريخ، سواء كانت في المنطقة أم في حوض المتوسط. الشراب المطيب الثاني في سوريا هو ماء الورد، وماء الورد يستخرج من الوردة الدمشقية، ولهذه الوردة قيمة خاصة في التراث الثقافي اللامادي السوري، لدرجة أن اليونسكو قامت عام 2019 بإدخال الممارسات والحرف التقليدية المرتبطة بإنتاج الوردة الشامية في بلدة المراح على قائمة التراث اللامادي العالمي. يستخرج من الوردة الشامية زيت غال جدا يسمى بالروز كام، ويستخرج هذا الزيت بطريقتين مختلفتين، إما عن طريق التقطير بالجهاز المسمى الكركي، وإما عن طريق الكبس بجهاز يسمى المكبس. لإنتاج 800 جرام من ماء الورد نحتاج إلى كيلوغرام من الوردة الدمشقية. أما لإنتاج كيلو من زيت الورد فنحن نحتاج إلى 4 أطنان من الوردة الدمشقية. من المطيبات أيضا أنواع من الدبس، والدبس تختلف تسميته بحسب المادة التي يصنع منها، فهناك دبس الخرنوب ودبس العنب، وهما يستخدمان عادة كحلوى أو في الحلويات لأن طعمهما حلو، وينتج عادة في المناطق التي تزرع هاتين الشجرتين الخرنوب والعنب. أما النوع الآخر والأشهر من الدبس فهو دبس الرمان الذي ينتج من الرمان ويستخدم في الطعام، طعمه بين الحلو والحامض، وأكثر مناطق تشتهر بإنتاجه هي الشرق، المناطق الشرقية على خط الفرات أو الغرب في وادي النصارى مثلا، أو في السهول الداخلية.
أخيرا نتكلم عن الخل الذي يستخدم في التعقيم والتطهير ولكن أيضا في الطعام. والخل ينتج إما من العنب وإما من التفاح. أما فيما يخص الأشربة المرطبة فيمكننا الكلام عن نوعين من العصائر. أولا العصائر التقليدية والشائعة، وهي التي تستخدم في المناسبات العادية، في المناسبات الاجتماعية العادية، ويمكن أن تستخدم يوميا، وهي عصائر مصنوعة من الفواكه الموجودة في المنطقة: عصير البرتقال، عصير التوت، عصير العنب، عصير الليمون الحامض، أو الأشربة مثل شراب ماء الورد أو ماء الزهر أو شراب اللوز. إضافة إلى العصائر التقليدية العادية التي ذكرناها، يمكن أن نتكلم عن العصائر التراثية المرتبطة بطقوس معينة أو بمناسبات معينة، وبشكل خاص تلك المرتبطة بشهر رمضان وبطقس الإفطار في شهر رمضان. من هذه العصائر نذكر ثلاثة هامة جدا هي الأهم. أولا شراب قمر الدين. شراب قمر الدين سمي بهذا الاسم لا أحد يعرف لماذا. هناك كثير من الروايات. من هذه الروايات مثلا أنه وجد لأول مرة في مدينة اسمها أمر الدين فأخذ اسمها. وفي رواية أخرى أن خليفة من الخلفاء شرب هذا المشروب في اليوم الأول للقمر، وبينما هو يشرب رأى القمر وأحب المشروب جدا فسماه قمر الدين. وهناك رواية أخرى تعيده إلى اسم أمير أو اسم بطل اسمه قمر الدين. أيا كان من هذه الروايات التي لا تثبت صحة ولا واحدة منها، قمر الدين أو أمر الدين هو مشروب ينتج من نقع المشمش بعد أن يجمد. يعني في البداية يأخذون المشمش، وخاصة مشمش منطقة الغوطة المحيطة بدمشق، يطبخ هذا المشمش ويجفف ويصفى حتى يصبح مادة جامدة، ثم يخزن. وعندما يحتاج إليه في غير موسم المشمش يعاد نقعه في الماء ويحول إلى شراب قمر الدين، وهو مفيد جدا صحيا، ويكاد لا يخلو بيت من البيوت المسلمين الصائمين من قمر الدين على مائدة الإفطار. ومن الأشربة المستخدمة جدا في الطقوس الرمضانية شراب التمر الهندي. والتمر الهندي لا ينبت في المنطقة وإنما يأتي من مناطق أخرى، وطعم التمر الهندي حامض جدا لا يمكن تحمله، لذلك يضاف إليه السكر وماء الورد حتى يصبح قابلا للشراب. ثم هناك شراب السوس أو شراب عرق السوس. وشراب عرق السوس يصنع من جذور شجرة معمرة موجودة في سوريا، شجرة السوس، ولها أنواع مختلفة، تجفف وتطحن وتعالج بالماء لينتج منها المحلول الأسود الذي يعرف باسم عرق السوس. ونجد بائعي عرق السوس في الأسواق القديمة في كثير من المدن، وهم متميزون بأثيابهم التقليدية وبالأدوات النحاسية الخاصة التي يحملونها على ظهورهم، وبأصوات خاصة وإيقاعات خاصة يصدرونها من الكاسات النحاسية التي يحملونها بأيديهم. النوع الأخير من أنواع الأشربة الموجودة في المطبخ السوري هو الأشربة المسكرة. والأشربة المسكرة هي تلك التي تحتوي على نسبة معينة من الكحول. وعلى الرغم من أن الثقافة الأكبر السائدة في سوريا الثقافة الإسلامية تحرم استهلاك الكحول، إلا أن أصالة وجود الكحول في المنطقة منذ آلاف السنين من جهة، وتنوع المذاهب ومنها مذاهب إسلامية لا تحرم الخمر، أديا إلى وجود الكحول بدرجة كبيرة في كثير من المناطق السورية. نتكلم بداية عن البيرة. صحيح أن البيرة الآن لا تصنع منزليا وإنما في مصانع خاصة،
ومنها في سوريا أكثر من مصنع. ولكن في التراث السوري القديم كانت البيرة دائمة الوجود، فنجد مثلا في الرقيمات العائدة إلى مملكة إبلة أكثر من 20 وصفة لصناعة شراب مسكر بدءا من الشعير. وعندما أعادوا إنتاج هذا الشراب المسكر تبين لهم أنه قريب جدا من البيرة، لكنه من قوام مختلف أكثر جمودا، ليس سائلا مثل البيرة. حتى أن السومريين كانوا يعبدون بين آلهتهم الإلهة نينكاسي، وكانت إلهة البيرة. أما العرق فهو المشروب الروحي أو المشروب المسكر الأشهر في سوريا، وهو ينافس العرق اللبناني المشهور عالميا. هذا العرق ينتج في أكثر من منطقة في سوريا، لكن تتميز مناطق إنتاجه بعاملين. العامل الأول هو العامل الطبيعي، وهو أنها مناطق صالحة لزراعة العنب بشتى أنواعه. والعامل الثاني هو عامل ثقافي ديموغرافي له علاقة بالمكونات الثقافية الموجودة في المنطقة التي ينتج فيها العرق، وهي المكونات التي لا تمنع استهلاك العرق ولا تحرم الخمر. لكن العرق الأكثر انتشارا هو الذي يصنع في القرى وفي البيوت بواسطة جهاز يدعى الكركي، وهو جهاز يسمح بتقطير العنب للوصول إلى سائل عالي الكثافة الكحولية، تضاف إليه بعض المكونات مثل اليانسون أو الماء لكي يصبح المادة المعروفة باسم العرق. لم تكن أقبية النبيذ الكبرى موجودة في سوريا كما هي في بعض دول المنطقة أو في دول حول المتوسط، إلى أن وجد قبو كبير منذ سنوات قليلة في منطقة اللاذقية وينتج نبيذا عالمي المواصفات. لكن هناك بعض البيوت التي تصنع النبيذ للاستهلاك الشخصي أو الاستهلاك الخاص، وهو نبيذ بيتي لا يمكن مقارنته بالنبيذ الذي ينتج في الأقبية الكبيرة. وهناك أنواع أخرى من الكحول التي تنتج بكميات صغيرة جدا وخاصة للاستخدام المحلي. مثلا نجد بعض المنتجات مثل البراندي والجين في أكثر من منطقة. أما ما نجده أكثر فهو الأشربة المسكرة المعطرة والمحلات، والتي تسمى عادة باسمها الفرنسي وقد عرب إلى ليكورات. وهذه الليكورات تستخدم الأثمار الموجودة في المنطقة، ومنها أثمار برية مثل الوشنة أو الكرز الحامض أو حب الآس أو الكمكمة. والكمكمة هي شجرة مبيئة حديثا في سوريا، وهي شجرة الكمكوات الصينية.